ليه أعلى 3 أفلام إيرادات حاليًا في السينما المصرية بطولة كريم عبد العزيز؟ كريم عبد العزيز بعد ثورة 2011 اختفى عن السينما ورجع بعد 3 سنين بفيلم الفيل الأزرق، ولكن بعدها اتجه للدراما ورجع بعد غياب 5 سنين عن السينما في 2019 بفيلم الفيل الأزرق 2. دكتور يحيى راشد مش شخصية سهلة على أي ممثل إنه يلعبها، فإنه يغيب الفترة دي ويرجع بيها تاني بتدل على إنه طول الفترة دي كان شغال على نفسه. بس برضه إيه السبب اللي مخلي كل أفلامه مؤخرًا تنجح؟ السوشيال ميديا عملت تغيير كبير في السينما المصرية. في الفترة اللي كريم عبد العزيز اختار فيها إنه يبعد عن السينما خلته ما يعملش نوع من الأكشن أو نوع من الكوميديا ترند في الفترة دي بس، أو بمعنى أصح أفلام هتتعمل وهتتنسي بعديها مش هتعيش زي الأفلام القديمة. فيعمل أفلام زي بيت الروبي وكيرة والجن، حتى عودته للدراما بمسلسل صعب زي الحشاشين بتدل على إنه بيركز جدا في الورق اللي بيعمله، مش هات أي سكريبت واللي بيخش في اللي بعديه على طول. وعشان كده حاليا كريم عبد العزيز أهم ممثل في مصر، وأي فيلم ليه تقدر تحط عليه ختم الجودة لحد ما يتضح العكس. ولو عايز تعرف تفاصيل أكتر عن إيه السر اللي مخلي أحمد عز وكريم عبد العزيز هما الممثلين الوحيدين من جيلهم اللي لسه مكملين لحد دلوقتي، اتكلمت بشكل أعمق عن الموضوع على قناة مقالة بصرية، اتأكد إنك تشوف الفيديو كامل.